مرحبا شباب. جبتي ماندولين؟ أنا؟ لا ما اشتريته لسه، بس رح اشتري. بس بدي خبريني لدور لك عشي منيح. تمام، مثل ما بدك. مرحبا، كيفكن؟ أهلين. جيبي لي عصير. ليش ما قلتي لي عزت بي بيكون أبوكي؟ شو يعني؟ بس ما تكون مرعوب لأني بنت المعلم هون. شو مبين علي إني مرعوب؟ كأنه كان همك مين بيكون وأنا خبيت عليك. وبجوز لو ما كنت بشبه أنستك إنجي ما بتطلع فيني ولا بتهتم لأمري أصلاً. لو كنت مهتم فيني كنت عرفت مين أبي ومين أمي، كان فيك تعرف كل شي. بس عقلك مو معي. يلا مجد، تعا بقى عنا بروفا، دوبنا نلحق. تعا خلينا نشتغل. أهلا وسهلا أعزائي الحضور، بقدم لكم أغنية من تأليف محبوبكم مجد، وبتمنى انكم تنبسطوا بهالسهرة الحلوة هي معنا كلنا. لا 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 لا، لو سمحتوا ما في داعي للتسفيه، بكفي نشوف الفرحة على وشكم. لك انت ما فيك تعيش بدون ما تلعب تتفزلك. لمحلك مثل ما بدك. مين رفعوا لهاد؟ جاهزين؟ 2 3 4. Işık ol benim için, düştüğüm yerden çıkar beni. Düşlerim ol, al götür doğduğum eve. Bak resimlerim duruyor mu hala? Ellerimi tut biraz. Hayat devam ediyor. Cumbalı evlerde yine düşler kuruluyor. Ellerimi tut biraz tüm sevgimle. Düşlerim olan götür doğduğum eve. Ne kalır yarına sevgiden başka. Düşlerim olan götür. Anılarla dolu. Benimle beraber onlar ömür boyu. Herkesin bir sokağı olmalı, sadece kendine ait. Her şeyi bulmalı orada, bir iz kalmalı.